بسم الله الرحمن الرحيم إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. إنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم وكما أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. وكما أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا وكما أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم